أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعي قناة لنستفيد معا في فيديو جديد. هل الارتباط بالطبيعة يجعل الناس أكثر سعادة؟ تؤثر صلتنا بالطبيعة على صحتنا النفسية وعلى مشاعرنا وعلى أمزجتنا بشكل فارق. ويؤكد الباحثون من جامعة فيرموت أن ارتباطنا بالطبيعة والأوقات التي نقضيها في الهواء الطلق والمنتزهات أو الساحات العامة تنعكس كلها على صحتنا النفسية. وفي الدراسة التي بحثت العلاقة بين التعرض للتنوع الطبيعي والصحة النفسية، راقب الباحثون التقلبات التي تحدث في مشاعر الأفراد خلال وجودهم في وسط الطبيعة حضرية باستخدام أداة لتحليل المشاعر تسمى هيدونومتر. الاتصال بالطبيعة يهدئ النفس. تشير الدراسة إلى أنه مع زيادة عدد الأشخاص الذين يعيشون في المدن انخفض اتصال وتعرض الأفراد للطبيعة والتواجد في المنتزهات العامة. لذلك استخدم الباحثون في الدراسة المذكورة أداة التحليل المشاعر هيدونومتر للتحقيق في مدى شعور الأفراد بالسعادة من خلال تحليل تغريداتهم على تطبيق تويتر التي يكتبونها قبل وخلال وبعد زيارات إلى المنتزهات. وشملت تلك المنتزهات الكبرى وساحات المدن بالإضافة إلى ملاعب الأحياء. وحلل الباحثون معدل التردد بعد الكلمات لاستكشاف الارتباط بين التعرض للطبيعة والفوائد العقلية والمعرفية. وأظهرت النتائج انخفاض استخدام المشاركين لكلمات النفي والرفض خلال تلك الزيارات المنتزهات الحضرية. المنتزهات الشديدة الخضرة تزيد السعادة. أوضحت نتائج الدراسة أيضا ارتفاع معدل السعادة الأفراد خلال زيارة المنتزهات واستمرار تلك الحالة من السعادة لعدة ساعات بعد الزيارة، ما يعني أن التواجد في الهواء الطلق في الأماكن العامة يمكن أن يساهم في التعزيز الرفاهية الذاتية. لكن درجات السعادة اختلفت باختلاف البيئة التي يتواجد بها الأفراد، حيث تشير النتائج إلى ارتفاع المشاعر الإيجابية في التغريدات المشاركين خلال زيارتهم للمنتزهات الإقليمية، وهي أكثر خضرة وذات غطاء نباتي أكبر. تليها التغريدات في المنتزهات الصغيرة والملاعب، ثم ساحات عامة الأقل خضرة. يستنتج الباحثون أن زيادة السعادة التي تنشأ خلال التواجد في المنتزهات الإقليمية تحدث نتيجة تمتعها بغطاء نباتي أكبر، وأنها قد توفر المزيد من الفرص للاتصال بالطبيعة والتعرض للتنوع البيولوجي مقارنة بالساحات المدنية. كما قد يؤدي التنوع في الأزهار الموجودة في هذه المنتزهات دورا حيويا في ذلك. قرار الخروج في نزهة يسعد القلب. توضح النتائج أيضا أن التغريدات المنشورة خلال تواجد الأفراد في المنتزهات تنم عن مشاعر أكبر بالسعادة بنحو 0.23 نقطة على مقياس التحليل المشاعر هيدونومتر، وهذه الزيادة في الشعور بالسعادة تعادل تلك التي حدثت في يوم عيد الميلاد على تويتر في نفس السنة. كما أن ذلك الشعور الإيجابي لم يكن لحظيا، بل استمر ما بين ساعة إلى 4 ساعات بعد كتابة التغريدة الأولية في المنتزه. ومن المثير للاهتمام أن المشاعر الإيجابية تبدأ في الزيادة في الساعة التي تسبق التغريدات داخل المنتزه أيضا، أي خلال الاستعداد للتنزه. يفسر الباحثون ذلك باحتمال ترقب الأفراد لزيارة المنتزه أو مقابلة الأصدقاء في الطريق، أو ربما الراحة بسبب ترك العمل والتوجه إلى مكان أكثر إمتاعا. وأخيرا، لا تلقي هذه الدراسة الضوء على أهمية الاتصال بالبيئة والتواجد في المنتزهات والحدائق لبعض الوقت لتعزيز صحتنا النفسية فقط، بل تشير أيضا لأهمية التخطيط للمنتزهات حول المساكن وأماكن العمل وتصميمها بشكل جيد يمكن الأفراد من قضاء بعض الوقت وسط الطبيعة لتحقيق أقصى قدر من هذه الفوائد. إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أتمنى أن ينال المقطع إعجابكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء.
شكرا لكم.